كيفكم؟ شلونكم؟ شو اخباركم يا شباب؟ اليوم جيتكم بلعبة عصر الحداثة، نعم، بس النسخة المهكرة، يعني فلوس فلوس لا نهائية، نعم، فلوس لا نهائية. فاليوم يعني راح نبلش ويا دولة العراق، نعم، ويا العراق الحبيب العظيم، بلاد الرافدين، بلاد ما بين النهرين. بس قبل ما نبدأ حطونا لايك واشتراك، وأوعدكم راح نحتل العالم كله، يعني هذا العالم. okay، أول طبعا احنا okay طبعا على السعودية بالغلط، هذا العالم كله راح يصير لك للعراق يعني. ف okay، فقبل ما تحطون لايك واشتراك وتكتبون تعليقاتكم، ويعني كتبوا تعليقاتكم واقتراحاتكم وشنو تريدون نسوي. فعندنا هنا العراق العظيم الجبار القهار. اول شي شو راح اسوي اني؟ اول شي خل شو اسمه، اول شي خل اخذ فلوس من هنا، لا اخذ فلوس عشان اضرب عالية. اي وين ضرب عالية؟ نروح خل اخذ فلوس، و ايه ورا ما اخذ فلوس راح اسوي؟ راح اجي اطور بالش اسمه، بالصناعة، يعني بالصناعة، شنو هي بالصناعة. يعني نجي هنا اول شي راح نقوي اقتصادنا. تعال ابني من هاي مصانع الخرسانة، فد يعني 10,000، 10,000، ايش دعوة، 1000، 1000، هي 1000، 1000 شقد؟ 1000 26، okay 8000، والله انتاج قوي. okay بس الكهرباء مشكلة، okay كان المفروض اطور الكهرباء، يلا عادي. الغذاء لا يكفي، شنو لا يكفي الغذاء؟ okay راح نكمل مشاريع الطاقة بعدين، الله كريم. راح نبني 1000، لا والله 10,000، 10,000، 2,000,000، ايش باني انا؟ ايش باني؟ يلا خليها 1000، خليها 1000 وخذها. نحط مشاكل الطاقة وراح يصير عندنا خرسانة. oh my god، oh my god، راح يصير عندنا، بس دقيقة، شلون الانتاج 2000؟ مو باني 1000. ها يا هو انا اقول شو السالفة بعد اللعبة تقلب. okay ما عليكم شباب، ما عليكم، ما عليكم. نجيب لنا الاغراض شباب، اهم شي شنو يصير عندنا كوما فلوس. فراح اخذ كوما فلوس، كوما، احتاج كوما كثير، 4 ملايين دقيقة. ايش قد هذا شباب؟ لا مليونين، مليونين. راح اجمع فلوس، وايه اجمع فلوس كثير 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 من الفلوس، احتاج للكثير من، مو فلوس، okay احتاج للمجوهرات. حتى شنو نجي هنا نبني مثلا من هاي 10,000، نبني من هاي 10,000. okay من هاي مصنع المياه المعدنية، ما ادري ما اعرف شنو اسمها. okay المياه المعدنية 200,000، okay nice. وابنينا من هاي ايضا 10,000، 10,000، حتى بعد السكان ياخذون راحتهم، مو 200، 10,000. okay 900,000، يعني تقريبا قريبة المليون. وها هم 10,000 هو مصنع السكر، 100,000، صفر اصل مليون. لا لا لا، امسح امسح، okay امسح، نزل نزل، ابني الطاقة طاقة، والله لازم ابني 10,000 مو 1000. okay طبعا شباب هاي الحلقة الأولى، نحط التقييم الإيجابي، لا يكفي الغذاء، طبعا لا يكفي الغذاء وغير على ماكو طاقة. ايش قاعد تكلفها؟ تكلف مليون، والله ما عندنا فلوس. اذهب من المتجر، جيب الفلوس، جيب الفلوس، جيب الفلوس، عيني الفلوس تعمل نفوس، الفلوس تعمل نفوس. لا بس يعني والله كوما فلوس عندي، صار 3 ملايين. ابني هاي 10,000 طاقة كهربائية كلش ممتازة، بس المشكلة فلوسي خلصت. okay طبعا الشباب اقترحوا لي دولة اهجم، يعني يا دولة. انا راح اسوي حلقات كل يومية ان شاء الله، كل يومية يعني انزل هيج وقت، يعني انزل هيج وقت. فقولولي يعني يا دولة احتل، يا دولة يعني ايه، دزولي اقتراحاتكم، لان هاي اللعبة حلوة. ان شاء الله نحتل العالم كله. والله خلصت فلوسنا، لازم يجي هم نجمع فلوس. شباب هي حاليا مسألة وقت بالنسبة للفلوس، عندنا النسخة المهكرة، بس نحتل العالم، بس نحتله. Okay، فحلقتي راح تكون قصيرة، بس انا جاي اصور، اني جاي اصور يا شباب. Okay، جاي اصور، لازم اتأكد يعني. Okay، مليون، مليونين، مليونين كلش كافي. Okay، عشان مليونين كلش كافي. زين، خليني نجيب لي منها 10,000. Okay، 10,000 من المزرعة اللي شنو تنتج لنا ما اعرف. Okay، 10,000 على الصفرين، ادوب على الصفرين، على الصفر. Okay، الصفر 700,000. اشبعني يعني 10,000 اشباني. عندنا البستان، البساتين، بستان، بستانان، بساتين، مفرد وجمع ومثنى شنو. Okay، 300,000، ممتاز. عندنا الدفينة الزراعية او الارض الزراعية، ما اعرف اسمها دفينة زراعية، لازم الارض الزراعية او الارض المزروعة، المزرعة يعني بالمختصر. Okay معودين، صفر واحد. المشكلة اللعبة شو جاية تقلق عندي، بس عادي ان شاء الله نروح ال lag، نروح ال lag غير المستقبل. ايش جاي يصير؟ طبعا اللعبة تقلق، انا غير باني 10,000 من كل شي. Okay، ابني ابني، الو، صفر بعد صفر صفر. Okay، صفر. Okay، 600,000. والله احتاج للفلوس التي تعمل نفوس، الفلوس التي تعمل نفوس. 93,000. Oh my God، oh my God، oh my God، oh my God يا شباب. طبعا شباب، انا ما عندي مشتركين، ما اعرف ليش والله، يعني اتعب بالفيديوهات واصور، لا بالكم تصوير سهل، اصور والله يعني اتعب. فيعني وصلونا على الاقل مشتركين ونلعب العراق العظيم. وينكم العراقيين؟ تعاليقكم، تعليقاتكم، يعني وينكم؟ ونلعب العراق، والله اللي احتلكم ايران الحلقة الجاية، اللي احتلكم ايران، احتلكم ايران، امحي عن الوجود والله. يعني شو يعني، اعطونا تفاعلاتكم، تعليقاتكم. والله جاي انزل فيديوهات واخر شي اتعب واصور واخر شي ماكو تفاعلات، فهذا الشي يعني اني يحبطني. فتعاليقكم، تعليقاتكم، لايكاتكم، اشتراكاتكم. او 100,000، ايش السالفة يا معود؟ شو السالفة؟ Okay، ايش دعوة 100,000؟ 21 مليون، ما يجيب 21 مليون، مين المهدي؟ هذا الساعة اجمع الميلي، بس ناقص الصفر. يلا يا ابني، مليون، مليونية، ايش دعوة مع وجه دعوة ابني؟ جمع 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 جمع، مليونين. Okay، تعال شباب، التطوير شوية يكلف. انا بعض السوالف حابين خلف الكواليس، انا ما اعرف حاليا جاي قد جاي اصور، ما اعرف ايش قد اللي جاي اصور حاليا، بس انا يلا شلون نصور 10 دقايق، 5 دقايق، فايه يلا يلا، 3 ملايين، 3 ملايين كافي كافي، 3 ملايين ابني، خلاص خلاص يا عمري يا عمري. شغل الغذاء زين، ورا هاي نفط، نفط يا شباب، ما راح اركز عليكم شغل، بس انا راح ابني فد 1000، 1000 كلش كافي، 1000، 1000 في واحد شقد 11. 2000، لا، 10,000. ايش قال؟ 10,000. إذا عدد 100، إذا عدد يتجاوز رخيص، يعطيني 11,000. oh my god، oh my god، oh my god. okay، هسه يا شباب شو راح اسوي؟ راح افعل السلاح النووي، راح افعل السلاح النووي. تعال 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 تعال، ساشغل السلاح. فعلنا السلاح النووي، هاي اهم مرة اسويها. شباب، العراق صار ينتج اسلحة نووية، فانا مبدئيا، oh my god، شوف الموارد، شوف فلوسي، راح اسوي 100,000 صاروخ نووي. مليون، والله مليون، بس المليون ايش قد يكلف؟ مليون 9 ملايين، مليون يكلف 9 ملايين. زين، 100,000 900، خلاص. بس حمين دام، تعالوا جمعوا 20,000. استغفر الله، يلا نجمع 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 نجمع. okay، مليون. okay، boom. طبعا شباب، شو اسمه، بالنسبة للجنود هاي تاخذ شوية وقت، فراح اختصرلكم بالحلقة الجاية. راح تشوفون يعني هكذا جيش عظيم، جيش جبار. طبعا ما راح احتل اي دولة خلف الكواليس. قولوا لي اسماء. طبعا دول، هواي دول ضايجين من عندي، فلازم شوي نطور علاقاتنا بيناتهم. okay، ساعد، هنا نسوي 100، نكتب 100. okay، وجوا نكتب مثلا 10,000. شنو جاي يكتب؟ هاي شباب جاي يكتب. ال lag، ال lag مصيبة يا شباب. واحد راح اتبرع 10,000 او 100,000 لكل دولة، 18 مليون. يلا، okay، العلاقات تطورت مع جميع الدول. okay، بس الحلقة الجاية انا اعلمكم كلكم احتلكم. okay، كل العالم صار يحبني. زين، الدولة الاسرائيلية عملية عسكرية ضد السعودية. okay، ما اعرف شنو اسرائيل تقدر على السعودية، والله ما اعرف بعد مشكلتهم. oh my god، شوفوا شوفوا الترتيبات يا عمري، الترتيبات الحلوة. هاي كل الترتيبات انا سويتها. اسرائيل ايش قد قوتي؟ اسرائيل قوتها 64,000، وتكون السعودية 67,000، يعني تفوقها بثلاث اضعاف، تفوقها بس ب3000. المهم، تطوير الدولة من ناحية الاقتصاد والشؤون العسكرية والدبلوماسية كلها أنا أسويها بعدين، والوزارات هم راح أطورها بعدين، كلها خلف الكواليس، لأن يعني شيء غير مهم. شباب، نمشي، شنو راح نحتل الدول. فإحنا أقدر أقول لكم وصلنا لنهاية الحلقة. كانت حلقة يعني ممتعة، سوينا بيها أشياء يعني حلوة، بس الحلقة الجاية حنسوي أشياء بعد أكثر أهمية. راح نحتل ثلاث دول. كتبولي أسماء الدول اللي نحتل، يعني تريدون أحتلها، مثلا الأردن، سوريا، تركيا، أرمينيا، إيران، أي دولة. بالحلقة الجاية إلا أحتل ياكم ولا عيونكم. فهنا بس وصل شباب، بس والله يا شباب وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسونا بال like والاشتراك والتعاليق. هلا هلا بالتعاليق. انا امشي عندكم، امشي، يعني عندي تعليقاتكم، راح احاول يعني ما اقصر وياكم بالنشر. يعني ان شاء الله انشر يومي، يعني حسب ظروفي، يعني كان عندي وقت انزل، ما كان عندي وقت، يعني قدر ظرفي. فبس والله يا شباب وصلنا لنهاية الحلقة، وبس والله مع السلامة.